السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنني اليوم أذكر متأسفا أمامكم عبارة عربية مكتوبة في تويت حررها وزارة الشؤون الإسلامية محذرا عامة الناس من جماعة التبليغ والدعوة، وهي: وزارة الشؤون الإسلامية تخصص خطبة الجمعة القادمة في الجوامع والمساجد للتحذير من جماعة التبليغ والدعوة، والتي يطلق عليها الأحباب، مع بيان ضلالها وانحرافها وأنها محظورة في المملكة. فأرى من المناسب أن أبين سعادة حضوركم يا والذي بين ضلالها وانحرافها أن جماعة التبليغ والدعوة لا تزال تقوم بالواجبات والمسؤوليات والوظائف التي أرسل الله سبحانه وتعالى لأدائها والقيام بها الأنبياء والرسل، وأخرجت هذه الأمة لأجلها. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وهذه هي الرسالة السماوية، هذه الرسالة النبوية التي بلغها الصحابي الجليل ربيع بن عامر رضي الله تعالى عنه مدويا مجلجلا إلى رستم: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. أيها الأحبة، إن جماعة التبليغ والدعوة جماعة تحب الأمن والسلام، تحب الأخوة والوئام، ليس لها هدف وهم إلا تبليغ رسالة الله تعالى إلى الإنسانية جمعاء المتسكعة في الضلالة والسفاهة. وهذا من الأسف يا صاحب الوزارة أنك خصصت خطبة الجمعة القادمة في الجوامع والمساجد محذرا من جماعة التبليغ والدعوة. إنني ألتمس من سعادة حضوركم أن تمتنعوا عن هذه الفكرة التي قدمتها يا صاحب السعادة، بل عليكم أن تأخذوا مسؤولية الدعوة والتبليغ، ومسؤولية بعثة نبيكم، ومسؤولية الصحابة رضوان الله عنهم أجمعين، ومسؤولية التابعين ومن تبعهم من الفقهاء والمفسرين والدعاة والمحدثين. جزاكم الله أحسن الجزاء.